الموز في المنام للمتزوجة. أكل الموز في المنام. المتزوجة يدل على اقتراب حملها والله أعلم. رؤية المرأة المتزوجة شجرة الموز دل ذلك على أنها سترزق بالمال والرزق وتنعم به. إذا رأت المرأة المتزوجة الموز وهو في حالة جيدة وطازج فسر ذلك على صلاح زوجها وحبه لها. إذا رأت المرأة المتزوجة الموز ليس بجيد في منامها دل ذلك على تلقيها لأخبار سيئة تحزنها. الموز الأصفر في المنام للمتزوجة يدل على الرزق الوفير اللآتي لها. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تشتري موز في منامها دل ذلك على أنها محبوبة من أهلها وأصدقائها. إذا رأت المتزوجة الموز العفن أو الفاسد في منامها دل على أنها ستحصل على مال بطريقة غير شرعية. وفسر الموز أيضا في منام المرأة المتزوجة على تقربها من الله والإيمان به. عند رؤية المتزوجة أنها توزع الموز في غير موسمه فسر على الهم والمتاعب التي ستأتيها. أما في حالة توزيعه في وقت موسمه دل على أنها ستنال المال والخير. إذا أكلت المتزوجة الموز في منامها دل على حسن صحتها. إذا رأت المرأة المتزوجة الموز الأخضر في منامها دل على حب زوجها وأهلها لها وارتفاع شأنها. رؤية المرأة المتزوجة أنها تزرع الموز دل ذلك على حصولها الخير والرزق الوفير. إذا رأت المتزوجة بأنها تجمع الموز الفاسد دل على المشاكل التي سيجلبها لمن حولها. أما في حالة رؤية المتزوجة أنها تجمع الموز الطازج دل على أنها ستحصل على مرادها. الموز في المنام للمرأة الحامل. إذا رأت المرأة الحامل الموز في منامها دل ذلك على أنها ستنجب مولود ذكر والله أعلم. رؤية الموز في منام الحامل دل أيضا أن الولادة ستكون سهلة ومريحة بدون ألم في حالة الولادة الطبيعية، وفي حالة الولادة القيصرية أن الألم سرعان ما ينتهي. الموز في منام المرأة الحامل دل على حصولها على المال والرزق والعافية، وهو أيضا يدل على التفاؤل والأخبار السعيدة. إذا رأت المرأة الحامل بأنها تأكل الموز في منامها دل على أنها ستكون في حالة فرح من حملها وولادتها الميسرة واقتراب موعد ولادتها. إذا رأت المرأة الحامل أنها تشتري الموز الكثير في منامها دل ذلك على رزقه الواسع إذا كان في المال والبنون. أما في حالة شرائها للموز لكن ليس بكثير دل على الخير والمال لها ولأسرتها.